Parenthèse, هذوك اللي تلقاهم يباتوا برا وهذوك, mon frère, هذوك c'est des clochards, c'est pas des حراقه, راك فاهم؟ هذوك c'est des clochards, يضلوا يشربوا يضلوا منا. هما في البلاد يشوفوا فيهم بهاد l'image تاع في البلاد, الناس ميتصورك شوفوا الحراقه وراهم راقدين وكاع. هادو c'est des SDF, c'est des SDF, parce que ما عندهاش ال courage باش يبكر ويروح يخدم. خويا هنايا ما لقيتش وين ترقد, كاين les solutions بزاف, كاين les solutions تاع وين ترقد هنا. تكري, تقد تكري دار 300 اورو, 300 اورو, 400 اورو شواله. تخدم كل يوم في ال marché, تبكر 5 تاع الصباح تاخذ 40 اورو. ما كاينش اللي يقول لك ما تجيش ولا ما ديرش ولا, بصح دير but في راسك بلي كي غادي تجي يليق لك t'intégrer, mon frère, راك فاهم؟ Ça rien à voir باش يقعد بعقلية تاع بلاد هنا في اوروبا تاع غادي ندخل ونطرافيكي وكاع. هاد الصوالح ماشي تاوعنا, ماشي تاع واحد باش انت. انا je préfère تبكي امك تولي تشوفك paroi في البلاد وما تبكيهاش هنايا داخل في الحبس وتكونيكتي معاها في الحبس, راك فاهم؟ انا je préfère تبكي امك تدخل في الحبس في البلاد وما تبكيهاش هنا, تجي هنايا باش تدخل الحبس بعيد عليها و même temps في حبس.